بسم الله. الآن راح نتكلم بشكل عام عن بعض المصطلحات الموجودة في الباينري تري. طبعا الباينري تري كما عرفناها أن هي الشجرة التي يوجد لديها maximum of two children. إذا كل نود لها two children. هذه بعض المصطلحات اللي نحتاج نعرفها. فما معنى نود؟ نود كل واحدة من هذه الأرقام نود، ولكل نود أمرين: كي اللي هو القيمة الموجودة في هذه النود، إذا هذه نود والكي لها 35، ولها children، إذا 15 و53 هي الchildren للنود 35. 15 هي أيضا نود والكي لها 15، والchildren 10 و20 and so on. إذا عرفنا معنى النود. يوجد عندنا عدة أنواع من النود، فكل النود اللي عندها children، كل نود عندها children تسمى non-terminal node. non-terminal node هي كل نود يوجد لديها children. لاحظ هذه 35 عندها children، إذا هي non-terminal node. 15 عندها two children، إذا non-terminal node. العشرة لا يوجد عندها children، إذا هي leaf، ليست non-terminal node، هي terminal node وتسمى leaf. 20 non-terminal node، 53 non-terminal node and so on. الروت، كل تري عندي فقط روت واحد، وهي النود التي لا يوجد لها parent، لا يوجد لها أب، هذه الروت. الليف هي كل نود لا يوجد لها children. إذا عندي الآن 10 وال17 وال25 وال40 وال60، هذه كلها نسميها leaves. leaves جمع الليف leaves. اوكي. هي الnodes that does not have children. الchild هو كل نود لها أب، إذا هذا child وله parent، وهذا child وله parent. اوكي. إذا 35 هو البيرنت لل15، وال15 هو تشايلد بالنسبة ل35. 15 هو البيرنت لل10، وال10 هو تشايلد لل15 and so on. إذا عندنا تشايلد وبيرنت عرفنا معناهم. الدبث، ما معنى الدبث؟ الدبث النود 17 مثلا، الدبث للنود 17 هي كل الإيدجز، هذا الإيدج التي توصلني من الروت إلى 17. إذا الدبث للنود 17 هو 1 2 3 3 دبث عمقها. إذا هو عدد الإيدجز 1 2 3. الدبث لل 25 أيضا 3، 1 2 3. الدبث لل 40 1 2، إذا 2 and so on. الباث هو الطريق الذي يوصلني من أي نود، هو النودز اللي تأتي في الطريق ليست الإيدجز. إذا الباث لل 17 1 2 3 4. إذا الباث لل 17 للنود 17 تساوي 4. لاحظ أن الباث هو الدبث زائد 1، يعني لأنه عدد النودز راح يكون أكثر بواحد عن عدد الإيدجز. الهايت أو الارتفاع لأي نود طبعا هو عدد
الإدجز من هذه النود إلى أعمق سب تشايلد، لأعمق ليف في ال 53 الهايت لها 1. الهايت لل 15 1 2. الهايت للشجرة التري كاملة هو الهايت من الروت نود 35. إذا الهايت 1 2 3. هذه بعض المصطلحات. آخر مصطلح راح نتكلم عنه اللي هو traversal. ما معنى الترافيرسال؟ الترافيرسال هو زيارة كل نود في الشجرة مرة واحدة فقط. يعني visiting each node one time only. يعني أزور هذه مرة، هذه مرة، هذه مرة traversal. visiting each node exactly one time. طبعا عندنا عدة طرق راح ناخذها إن شاء الله في الفيديوهات القادمة.